السلام عليكم، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه لاميسهم. اليوم غادي نشارك معكم التطبيق ديالي التشيز كيك ديال الليمون اللي كيجي منعش ورائع والمذاق زوين بزاف، غادي يعجبكم ان شاء الله وبطريقه واضحه والمقادير مضبوطه اللي كتخليكم كتساعدكم باش انه توجدوه في اسرع وقت ممكن. وإلا عجبكم الفيديو ان شاء الله وصلوا لاكبر عدد من اللايك والبارتاج مع اصدقائكم وعائلتكم. تشيز كيك بطبيعه الحال غادي نعطي لكم المقادير اللي غادي تكون خاليه من الفلون ولا الجيلاتين ولا ماسكاربون. الصراحه كيجي هائل ومنعش والمذاق ديالو خطير، سورتو الناس اللي كيعشقوا النكهه ديال الليمون. انا كتعجبني بزاف النكهه ديال الليمون سورتو في الصيف. فبسم الله نبداو بالمقادير ديال الطبقه الاولى. غادي نحتاجو 200 غرام ديال البسكوي مطحون و150 غرام ديال الزبده. بالنسبه لي انايا البسكوي ما كنطحنوش بزاف كنبغي نخلي فيه دوك التقرميشات بحال هكا كيجيوني زوينين في هذا. الا كنتو نتوما بغيتو يكون مطحون بزاف فكتزيدو تطحنوه بزاف اكثر من هكا اللي كيبان لكم في لا فيديو. من بعد ما كنخلطوا الزبده المذابه مع البسكويت حتى كنحصلوا على خليط متجانس، كنفرغوه في قالب دائري. بالنسبه للقطر ديال هذا القالب هذا هو 20 سنتيمتر. فكنستعنوا هنايا اما بمعلقه ولا كاس باش نثبتوا ديك الطبقه الاولى. كنحاولوا نقادوه هكا حتى كيتقاد لينا السطح مزيان، وكنحيدوه نديروه في الثلاجه تقريبا واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه. هنايا كندوزو باش نحضروا الطبقه الثانيه اللي كنحتاجو فيها 200 غرام ديال الجبن الكريمي. كنضيف الجبن الكريمي هو الاول في الطراب حتى كيتخلط ليا مزيان. عاد كنضيف الكريمه السائله. غادي نحتاجو ايضا تقريبا 400 مل ديال الكريمه السائله، ما يعادل جوج كيسان تقريبا ديال العنبه، جوج كيسان ما كبارش بزاف ديال الكريمه السائله. انا كنخدم بزاف بهاد الماركه ديال الكريمه السائله، كتكون في بيم تقريبا هاد العلبه دايره تقريبا 8 دراهم، كتكون بدون سكر باش كنخدم بها سواء الحلويات سواء طبخ كامل، كتكون بدون سكر. وديك الساعات انا كنضيف السكر الا خدمت بها لا باتيسري. فهنايا كنخليو هاد الخليط تقريبا مده واحد 5 حتى 8 حتى 10 دقائق باش كيضاعف لينا الخليط مزيان وكتطلع لينا الكريمه مزيان. عاد كنجيو نضيفو تقريبا كيف ما كتشوفوا هنايا، ف كنحصلوا على خليط مضاعف ومتماسك. هنايا كنزيد المبشور ديال قشور ديال الحامضه، وعندي تقريبا 3 المعالق حتى 4 المعالق ديال عصير حامضه. هنايا عندي المركز ديال الليمون. المركز ديال الليمون اذا توفر عندكم في الدار فتقدروا ديروه، اذا ما توفرش عندكم فراه ديك سميتو داك المبشور ديال الحامض وداك العصير ديال الحامض كافي. وهنايا ضفت كيف ما قلت لكم ان الكريمه السائله اللي عندي بدون سكر، فضفت 3 المعالق ديال السكر. الا كانت عندكم نتوما الكريمه السائله اللي استعملتو بالسكر فما تقدروا تستغناو على السكر. هنا كتكون ديك الطبقه تماسكات لينا مزيان. كنضيفوا الخليط ديالنا على الطبقه الاولى، كنحاولوا نقادوه كيف ما العاده، كنقادو ليه السطح ديالو مزيان، وغادي نخليوه في الثلاجه تقريبا واحد 3 السوايع تيتماسك مزيان. هنا غادي ندوزو باش نحضروا الطبقه الثالثه. هنا عندي 2 معالق ديال الكريم باتيسري اللي نقدروا نعوضوها بمايزينا، 3 المعالق ديال السكر. كنخلطوا النواشف هما الاولين كيف ما العاده باش ما يخسرش لينا الخليط ديالنا. عاد كنضيف عصير ديال الحامض اللي مخلط بالماء. انا العصير ديال الحامض ضفت ليه شي شويه ديال الماء باش الخليط ديالنا كيجي ناعم ما كيكونش مرمل. عاد كنضيف الكاس ديال العصير ديال البرتقال، وضفت عاوتاني شويه ديال المركز ديال الحامض، المركز ديال الليمون. بالنسبه اذا ما توفرش المركز ديال الليمون فراه داك العصير ديال الليمون كافي.
هنا بطبيعة الحال كنديرو على نار مهيلة، كنحركوا الخليط ديالنا مزيان حتى كنحصلوا على خليط متجانس. فاش كيبدا يغلى كنضيف ملعقه صغيره ديال الزبده. هاد الملعقه الصغيره ديال الزبده فراه ضروريه حيت هي اللي كتعطينا قوام رائع لهاد الطبقه هادي. وكندوزو باش نفرغوه على الطبقه الثانيه. كنحاولوا نديروا معلقه هكا في الوسط باش ما كنكبوش الخليط نيشان في الوسط كيكون باقي سخون. صافي هنايا كنقادو ليه السطح ديالو مزيان وكندخلوه للثلاجه واحد ربع ساعه ولا حتى ل 20 دقيقه باش كتماسك لينا ديك الطبقه الاخيره مزيان. وكندوزو نزينوه. فبالنسبه للتزيين كيبقى لكم الاختيار تزينوه باي حاجه بغيتو. انا هنايا زينت بشرائح ديال الليمون مع وريقات ديال النعناع. وهذا هو الشكل النهائي ديال التشيز كيك ديالنا اللي كيجي رائع ومنعش والمذاق ديالو خطير. اكيد انه فاش غادي تجربوه غادي يعجبكم. فإلا عجبكم الفيديو كيف ما قلت لكم ما تبخلوش عليا بلي لايك ولي كومونتير زوينين كيف ما العاده، وشاركوا الوصفه مع اصدقاء ديالكم وعائلاتكم، وشاركوا معايا التطبيقات ديالكم في هذا الانستغرام اللي كيبان لكم على الشاشه. هنا غادي ندوزو نقطعوه. فكيف ما كتشوفوا الطبقات ديالو متماسكه وزوينه والقوام ديالو كيجي رائع جدا. وبصحه وراحه مسبقا نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. خليتكم في امان الله.